شوفوا معايا الخوت، هذه واعرة بزاف. واحد الكره ديال الحديد غادي يديرها فوق العافية تسخن مزيان، وغادي يعبر لها الحرارة ديالها مع الكوكا. كما كتشوفوا غادي يدوز الكره من الفوق والبلاستيك، غادي يشم ديك الريحة ديال العافية وغادي يبدا يتنفخ غير بوحدو. الصراحة خطيرة جدا كما كتشوفوا. شوفوا شنو غادي يوقع. كما كتشوفوا مع داك الغاز خرج وشعلت فيه العافية، وداك الجهد كامل ديال الكوكا خرج. كما كتشوفوا قرعه فركتات بداك الحر ديال الكره، لانها حامية بزاف، تقريبا شي 10 دقائق ولا 15 دقيقة ديال الجهد ديال العافية. كما كتشوفوا القرعة تفتحات من التحت ومن الفوق، خطيرة خطيرة جدا.